بالنسبة ليا هذه ابن وانجح وصفه تاع les babas اللي جربتهم. كنت ديما كي نجربهم ما يجونيش بنان كيما هذه جات بنينه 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 لدرجة ما تتصوروهاش. لازمكم تجربوها باه تعرفوني على ما قاعدة نحكي. وال sirop تاعها درتو بالقارص وبتشينا، جا يا سلام. يلا نبداو بسم الله. عندنا نص مغرف كبيرة تاع خميره الخبز، نص مغرف كبيرة تاع السكر، 50 مليلتر تاع الحليب بيكون دافي. نخلطوهم شوية ونخليهم يقعدوا 5 دقائق، ومن بعد نزيدوا لهم عظمه، 100 غرام تاع فرينه، نص ربع مغرف صغيرة تاع الملح. نخلطوهم مليح مليح مع بعضاهم. من بعد ما يتخلطوا راح نزيدوا لهم 25 غرام تاع الزبدة تكون طريه. القوام تاع العجينة هيك يكون. نغطيوها ونخليوها تخمر. هادوم les ingrédients راح يمدوا لكم غير ست كعبات، اللي عنده العائلة يضاعف المقادير. نروحوا نوجدوا ال sirop. فيه 100 غرام تاع سكر، 225 مليلتر تاع الماء، طرونشه تاع قارص. نحركوهم، نحطوهم على النار، كي يبداو يغليو نحسبوا لهم 5 دقائق ونطفيو عليهم ونزيدوا لهم ال jus تاع نص كعبه تاع قارص. انا la crème راح ندير la crème pâtissière اللي تتباع هذيك واجدة. بعد نطلعها ونزيد نخففها بشوية تاع la crème liquide. درت 250 غرام تاع la crème pâtissière، خلطتها مع 200 غرام تاع la crème liquide، طلعتها مع بعضهم وخليتها بجيه. وانتم تحبوا حتى ديروا غير la crème chantilly، انتم حرين. بعد ما خمرت العجينة تاعي، انا les moules تاعي كنت دهنتهم بالزبده وغبرت عليهم الفارينه. وكي تحطوا la pâte في ال moule ما تكتروش بزاف، حطوا كيما تاعي كيما راني نحط فيهم انايا. بعد غطيهم وخليهم يخمروا للمرة الثانية. في الوقت هذا راني شعلت ال four، حطيته يسخن على 180 درجة، شعلت له من فوق ومن تحت. ها هما بعد ما خمروا الله يبارك طلعوا. نحطوهم يطيبوا ولازمكم تحمروهم مليح. انا شعلت لهم من فوق ومن تحت وخليتهم خداو وقتهم في ال four حتى نحمروا مليح. بعد ما طابوا كما راكم تشوفوا فيهم الله يبارك راهم زادوا تنفخوا شويه، وكي تقلبوهم راح يتنحاو لكم تمتم، خاطر ماكش ال moule رانا دهناه بالزبده وغبرنا عليه الفارينه. زدت عصرت كعبه تاع تشينه كاملة وزدتها لل sirop اللي كان بارد. les babas سخونين وال sirop يكون بارد، نحطوهم حتى يتشربوا مليح. كيفاه تعرفوهم تشربوا؟ راح تلقاوهم طراو خلاص ولاو كيما المسكوته، احنا في الشرق نقولوا مسكوته. كيما راكم تشوفوا فيهم نحيهم ونخليهم بجيه، ونروحوا بعديك نبداو نوجدوا فيهم. كل واحد هنا يزين كيما يحب ويحطهم وين يحب هو. حطيت la crème وكنت وجدت شوية تاع fraise قصيته رقيق مع شوية تاع الخوخ هذاك اللي يجي في les boîtes اللي فيه ال sirop، خلطتهم مع بعضهم وحطيتهم فوق la crème، وحطيت الكعبة تاع ال baba من الفوق، وفوق ال baba زدت درت شوية تاع la crème وزينت مع الاخر بكعبه تاع fraise وشوية تاع la confiture d'abricot. انايا درت له دهنه خفيفة من الفوق باه تجيني تبري برك. هنا راني نزيد في ال sirop هذاك اللي جا في الباطه تاع الخوخ. اذا ما عندكمش ما ديروهش، normal. اصلا راهو ال sirop تاعنا راهو بنين، نكهناه بالقارص وتشينا، حاجة روعه. جربوهم، على بالي راح يعجبوكم وراح تحتاجوهم باذن الله في رمضان بعد الفطور. تخليهم يبردوا مليح وتاكلوهم وبصحتكم، يجيو بنان بزاف. ان شاء الله تكون la recette اليوم عجبتكم. ما تنساوش like، حركات ال explore، commentaire حلو كيما نتوما، وما تنساوش انا تابونيو في la chaîne YouTube تاعي اللي اسمها لمسات فافا تيراميسو، فيها بزاف les recettes اللي رايحين يعجبوكم واللي رايحين تحتاجوهم bien sûr. سلام. كنت حبيبي انا وكنت متولع بيك، كنت حبيبي وكنت نفخر بيك، متولع بيك.